صباح الحب والجمال. شوفوا هالحمامتين، صار سنتين يومية يوقفون على الشباك مال غرفتي. شوفوا عمري اني اموت عليهم، يجننون. يا ربي يسعد لي اوقاتكم، صباحكم حلو، سعادة وحب وفرح. واليوم احد، الله يساعدكم، ازدحامات كلش هواية، بس يلا ما يخالف، حلوة قعدة الصبح. والله البارحة نمت نومة ما احكي لكم، ب12:30 اني حتى ما قدرت افتح message بالتليفون. قعدت اليوم مرتاحة على 9:30. يلا have a nice day، I love you كلكم. حتى نقوي أكيد مخزون الحديد لازم نستمر على عصير الشوندر. صحة وعافية لكم. حتى نقوي أكيد. لنفرض الحياة ما بيها بيض، ايش ناكل؟ والله العظيم خلينا نفرض حياة يعني بدون البيض. اكو هواي option. لا تقولي لي جبن. اجبان. يعني الحمد لله رب العالمين خلق لنا الدجاجة. والله العظيم خلق لنا الدجاجة رحمة. نسلق 10 بيضات، وحدة إلي، وحدة الناي، وحدة التيتة، وحدة ال patient، و6 الفهد. 6 بياض، بيض الفهد. الله يساعد الدجاجة. المشكلة بس البياض هو ياكله. اخ شدعي على الكابتن اللي ببالي. انا بالنسبة لي ايش كم بيضة؟ انت تاكل؟ ست بيضات. 6 بياض. ايه. وانت ايش قد؟ انا وحدة. وحدة. ايه. وناي وحدة. وتيتا وحدة. يعني 9. 9 بعد وحدة ال patient. 10. سلقة 10 ماما. سلقة 10 بيضات. والله سلقة 10 بيض، معليش يلا. صباحو. احنا اخذنا shower، ما تضحك الصبح لو ما ادري. ليش هلا طم؟ ليش هلا طم ماما؟